سلام زخبركم تعزبتنا على تاوم مدى سبورت حيثناركم قريبنا لنا كيسا فتصامي مدبنا نسان ختصنحو بخبرنا حتى ليونا ميسي قنانا عالمي قرمالو أما بالكلا يسمون وددر ميجر ليج سوكر إميليس أمريكا أرجنتينا وليلن ميسي نايت سمون بالأستاذاتي تبعيلو أمريت الله ميسي أبتر إنتر ميامي نورلاند سيتي 4-2 سعرة اللصوطة كلة الشوطة بالمسكب حانتين الشوطة تخون كأسو بمقبالن نايتا عاوت عند مهندس نيرو ميسي أبزع عمت مس إنتر ميامي كل وانجاتات نممسا ببرتو تبقسو يسرح خبزلو تزاريبو تتاوتاي حقرايت كانتا إيران نحقرو خقالس نابكينات كميلس وسينو اتحيال تتاوتاي ناتكعين حقرايت كانتا إيران مهدي تهاريم نتا أب حقرو تولي إزولو خينات نمستاف ناس سراويت حقرو خصنبر كمزو السنة أفليتو الكلب أولمبياكوس غريخ صاوت زولو تاريمي ناب عدو خملس نحالف تاكلب كم زفلته تقليسو فدرشن كؤس إيران نتاريمي أب غريك صنح خأمنو وكان تفتنو نسجن حجة هجري كابزخون أوان لعلي تدادينا بموبال مرقصيو أطلع له تاريمي كرم أبتي بابيتاوي حلوة إيران زقومة كلاب يصاد كم دنبرة وتهدراو قديت أون كم زفصمة يفلت استقالزي بأمريكا كم جبر الشبراوي سلز تفلته تاريمي نوانجا عالم كلتا شحن إسران شدشان خياتو كأجد تخلو خمزة نبرة يذكر جوفينتوس نوال ويستر ماكينة أحدثاتو يتلاويت كلب جوفينتوس نتود إسران شوعة عامة أمريكا وتصاته ويستر ماكينة كساب كلتا شحن سلسان أبت كلب نخصان نحو علو كم زنا وحتلو أفليتا ماكينة أبزا عامة كلتا شحن إسران شدشان تراي أب كل ودرات أب 10 الشوطات مقصار مهابن كسا تفكيل الله بس حدش وعد مسر دما عامة ودو موزو كاب كلتا نتحمش مليون ناب 4 مليون يورو دايبو الله تتصاوتي ريال مادريد كليان موابة تغريو اتو خوخبات كعي كليان موابة عبس اقامي بركو مسفرت خمزقاتومو ريال مادريد وقعو جيراتو الله فرنسا استقبروا له حكمنا ومرمرة نت مسفرت كوانتا تراغاغص نغزي ايغن مطبحتي سرجري خمزي ليو تقليص له موابة بسنكز مسفرتي نخندي غزي كاميرا خمزر حقن اتا كلب ذهبتو زرزر حبريتا يلن ناي كواخبت غانتا ميسي سن هونغمينن توماس مولرن بحر خصاتيهم ابز عمت زكاين امريكا ميجر ليج سوكر MLS ناي اول ستار صوتا مسناي مكسيكو ليج بلس غانتا خغت مخانم تغليصو اتزغرم زينا غنا ابز صوتا زي ليونيل ميسي سن هونغمين توماس مولر اب حانت غانتا تسليفون بحبر خصاتيهم بوتان الاتن اتصوتا حمله اب ستاديوم بانك اوف امريكا كايديو توتنهام انت وريدا تصاوتي فرق دموزم كقنسومي توتنهام كبريمير ليج انت وريدا تصاوتي نايتا كلب 50% دموزم مقناسوم كم زغاطمو مخانو تغليصو اذا فولي عنكس زي بتناي قدم ليك منبر دانيال ليفي او علات تصاوتي زاتو نايتن كقسو غمتيو توتنهام حجه ام بل 16 درجه خوينا كابت حرقه ب4 نتفترايا ترح زلا ليام روسينر نتصاوتي تشيلسي تري مدقن كطهيبو أسلطان تشيلسي ليام روسينر لسنك بسحق يحكار نتصاوتا تنقيقو مالو تشيلسي أبز عمت زي راي دروتشاعتك يحكار شوعتا أبريميلي تعدي لالا روسينر كاب حجن زهر تصاوتي أبز مرسلو اوان نسا نسرعتهم أبقمت كمزأتو حبيرو سنسرعت زي بلو تصاوتاي أما غيرو منبر كيتر رفيق بالدما أسميرو لله حصيات بلوز تصاوتي ورحي مان سيتي تقليتون مان سيتي نورح لكاتي زخون 3 حصيات تصاوتي رقي حالا اتهم 3 دما مارك جيهي جان لوجي دون روما نيكو أوريلي دياغو سيموني نبارسيونانا بمكالخل مندق كيغت مايو أسلطان أتلتيكو مدريد دياغو سيموني نصبح نس بارسلونا بزغبر ناي كوبا ديل ري صوتا نت اب قدماي زور زمزغبو 4 ببادو عوت مكلخل 5-4 حاله زعينتو ازي مكلخل زبصح السلالفا خطكم مخانو تغليصو هانس فليك ندغفت بارسلونا صاوعي تقريبو أسلطان بارسلونا هانس فليك صباح سولوس اب كوبا ديل ري ناتلتيكو مدريد كغتم كلو دغفت خدغفو حاتيتو سيلنا أبقى دماي زور 4 ببادو سلسة سعرت نزو زين المغير أمنو كامب تأمر كتسرح تثبيت الله فليك نسدقفتنا خوينا وتسيد كنك إيرون خيرينا كساب موداتا تسفاين غورتن كبل قال أتيو ميتستير أرسنال فولي وعل نيكولا جوفرن
ኣርሰናል ኣብዚ ዓመት እዚ ብሰት ፒሳ ፕሪምየር ሊግ ተዕብልል ኣላ። እቲ ናይ ዝብልሓት መሃንድስ ዝኾነ ኣሰልጣኒ ኒኮላስ ጆቨር ኣብ ውዕሉ ፍሩይ ዓንቀጽ ተገይሩሉ ኣሎ። በዚ መሰረት ካብ ሰት ፒስ ሸቶ ኣብ ዘመዝገበተሉ እዋን ኒኮላስ ጆቨርን ተወሳኺ ናይ ገንዘብ ሽልማት ወይ ቦናስ ይወሃቦ። ዜና መስፈርቲ ቸልሲ ኩኩሬላ ኮል ፓልመር ክምለሱ እዮም። ኣሰልጣኒ ቸልሲ ሊያም ሮሲነር ማርኮ ኩኩሬላ ኣብ ጽቡቕ ኩነታት ናይ ምሕዋይ ከም ዘሎ ሓቢሩ። ኩኩሬላ ንፀወታ ኣስቶን ቪላ ወይ ድማ ናይ ቀደም ፀወታ ኤፍኤ ካፕ ድሉው ክኸውን እዩ። ብተወሳኺ እቲ ብሉፅ ተፃዋታይ ፖል ፓልመር ከቢድ መስፈርቲ ከም ዘይገጠሞ ምስ ኣስቶን ቪላ ቀዋሚ ኮይኑ ንምጅማር ድሉው ምዃኑ ገሊጹ። ኣስቴቬኖ እውን ናብ ልምምድ ተመሊሱ ኣሎ። ዝኸበርኩም ተኸታተልትና ናይ ዶም መደብ ስፖርትና ኣብ ዝፈፂምና ኣለና። ሰላም ወሰናይ